بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. استكمالا للسلسلة اللي احنا بدأناها الخاصة بالطلاق وبقت ظاهرة اللي بقت غير طبيعية في المجتمع المصري. مع رصد هذه الظاهرة أكيد لها أسباب خاصة بها وخاصة بمجتمعنا احنا يمكن. كل مجتمع يبقى له أسبابه، إنما احنا في المجتمع المصري يبقى لنا برضه في بعض الأسباب الخاصة بينا احنا بس كمصر. المتابع للظاهرة هيلاقي إن في حالة طلاق أو حالة خلع في المجتمع المصري دلوقتي كل 4 دقايق بالظبط في حالة إما طلاق أو خلع. الكلام ده هو أكيد كلام مش اعتباطا، وأكيد الموضوع محتاج تكاتف أكتر من مؤسسات كتير في الدولة، أكتر من جهود علشان نقدر إن إحنا نواجه الظاهرة اللي تفشت في مجتمعنا وبقت حاجة غير طبيعية. الظاهرة ديت أكيد لها أسبابها، لازم نحدد الأسباب عشان نقدر ندرسها، عشان نقدر نطلع بالنتائج وإزاي إن إحنا نقدر نتغلب على الظاهرة ديت. أسباب الطلاق اللي بقت موجودة خصوصا في الفترة الأخيرة ديت، يمكن أول سبب هنتكلم فيه إن في المرحلة الأخيرة بقت في ارتفاع نسبة البطالة رهيبة جدا بين الرجال أو بين الذكور، بين الزوج يعني. في نسبة بطالة كتير وخصوصا الحرفيين، لأن الشغل النهارده أصبح مش متاح كتير، يعني هو مش قادر يلاقي شغل كتير، مش موجود. ومع الظروف الاقتصادية اللي موجودة في البلد فالشغل فيه نوع من أنواع الركود شوية، فهو فعلا مش قادر يشتغل، فمش قادر إن هو يوفر أو يقدر يوفر احتياجات أفراد أسرته من أولاده أو زوجته أو بيته، الضروريات بتاعته. صحيح إن في بعض الجهود المشكورة الدولة بتحاول تبذلها بالمساعدات تحت مسمى حياة كريمة أو ما شابه، بس برضو ما نقدرش ننكر إن دي بقت فعلا ظاهرة وإن دي مشكلة موجودة. البطالة في عدد كتير جدا من الأزواج بالفعل بيعانوا من البطالة، فدي بتؤدي إلى خلق نوع من المشاكل في قلب البيت نفسه، إن الأب أصبح عاجز إن هو يلبي أبسط طلبات الولاد، فقلنا إن هو انكسر، بيحصل نوع من أنواع بينكسر جواه نوع من أنواع الرجولة. عندي مشكلة تانية، إدمان. في بعض المجتمعات أو بعض المحافظات، يعني خصوصا المحافظات الحدودية، بيبقى فيها فكرة الإدمان مرتفعة شوية. الإدمان هو طبعا واخد على إنه هو كان بيشتغل وكان متوفر معاه مال في الفترة اللي قبل كده، فكان بيقدر إنه يشرب نوع من أنواع المخدرات اللي هي موجودة. دلوقتي ما حدش قادر هو على الأساسيات، فما بالك بالإدمان اللي هو لسه مدمن حاجة زي كده. احنا النهارده بنتكلم لو هو بس حتى بيشرب سجاير بس النهارده، عشان يقدر يشرب سجاير النهارده يوفر لنفسه سجاير طول اليوم، علبه النهارده بكام؟ طب لو متوسط كام؟ طب هناخد متوسط اليوم نضربه في متوسط الشهر، اذا هو محتاج كام عشان دخانه فقط، مش اكله ومش شربه ومش مصاريف ولاده ومش مرضه ومش علاجه. برضه مشكله خطيره، ده خلاف انه هو اصلا الموضوع الادمان ده في حد ذاته هنفرد له حلقه كامله، بيبقى غير سوي في بعض الامور مع اولاده ومع زوجته. فالموضوع برضه الادمان من الاسباب اللي موجوده واللي محدش يقدر ينكرها، اللي بقت موجوده دلوقتي، موجوده على الظاهر في قلب المجتمع. في برضه نوع من انواع سوء المعامله والعنف بين الاثنين، بين الطرفين، سواء كان الزوج او الزوجه، احد الاطراف فيهم او الاثنين مع بعض. هي بتبدا باحد الاطراف والطرف الثاني بيحاول ان هو يعني يحاول ان هو يتحمل ويتكيف لحد ما بيوصل لمرحله انه خلاص ستوب، مش قادر، انا ما عدتش قادر، خلاص مش قادر فعلا ان انا اتحمل بالشكل ده. فعلى اساس كده بيبدا يحصل نوع من انواع الصدام، والصدام بيؤدي الى عنف، والعنف دوت بيخلق كمان عنف داخل البيت نفسه ما بين الاولاد نفسهم. بتلاقي العلاقه غير طبيعيه بين الولاد نفسهم، او بين الولاد البيت دوت وولاد الشارع، اي بيت تاني في الشارع. فالظاهره بقت ظاهره فعلا فيها كتير قوي يعني. في حاجه كمان وسبب رهيب جدا، النقد والهجوم الدائم من احد الاطراف على الطرف الثاني.
في بعض الناس ما بيعجبهاش سلوكيات او افكار معينه، يعني الزوج مش عاجبه سلوكيات او افكار زوجته، وده وارد. ده وارد. احنا قلنا ان في اختلاف في ثقافات، واختلاف في تعليم، واختلاف في الشخصيه، واختلاف في التفكير، واختلاف في كتير يعني. لان احنا هما يعني الزوج والزوجه مش من بيئه واحده. الزوج والزوجه مش من بيئه واحده، فاكيد في اختلاف ما بينهم كتير. طيب ده يؤدي الى ان في طرف شايف طرف تاني دايما غلطان، فدايما هو على طول بيهاجم الطرف التاني ده. فالطرف التاني فبيبدا يدافع عن نفسه في الاول كفكره دفاع عن النفس، ثم يبان له هو نفسه الهجوم، يقعد يتصيد له: لا انت هنا الغلطان، زي ما كنت غلطان او بتغلطني في الحته الفلانيه، بس مش هيقول له كده، هو بيحاول يردها له في حاجه تانيه. فده برضه بيؤدي الى تفاقم الاوضاع بين الاثنين، بين الزوج وبين الزوجه. من ضمن الاشكال او من ضمن الاسباب اللي بتؤدي برضه سخريه طرف من طرف. في طرف شايف طرف تاني دايما غلطان ودايما بيسخر منه يعني. ودي برضو ممكن تلحقها باللي احنا اتكلمناه فيه قبل كده، اللي هو الهجوم الدائم من طرف على طرف اخر. طيب هو الطلاق هو ايه؟ يعني لو حبينا نتكلم عن الطلاق بتعريف، لا تعريف شرعي ولا تعريف علمي. الطلاق هو عباره عن ابتعاد طرفين كانوا قريبين جدا من بعض، ابتعاد طرفان عن بعضهم البعض نفسيا وعاطفيا وجسديا. ده اذا كان في اولا ما بينهم نوع من انواع الارتباط العاطفي والجسدي. نقطه فارقه حصلت ما بين الاثنين، الا وهي الابتعاد. الاثنين زهدوا في بعض، الطرفين الاثنين، فما عادش في فكره تاني ان طرف فيهم يتقبل الطرف الاخر. يعني الموضوع بالشكل ده، ان خلاص الطرفين الاثنين ما عادوش قادرين ان هم يكملوا مع بعض. ده بيندرج تحت فكره الخرس الاسري، ان هو بيبقى في فترات كتيره هما الاثنين فيها مع بعض، بس مفيش حوار ما بينهم، مفيش كلام، مفيش حوار ومفيش كلام، مفيش حد فيهم بيحاول يرضي التاني. ومرحله الخرس الاسري دي بتبقى بدايه انهيار الاسره نفسها. ان لم يكن الاسره او الطرفين يحاولوا بسرعه ان هم يتمسكوا ببعض، وكل طرف من التاني يثبت للتاني ان هو مازال شريه ومازال عايزه ومش قادر ان هو يكمل من غيره، فبتنهار فعلا الاسره بمعنى الكلمه، وبنبدا نخش في فعلا مراحل النهايه. طيب ايه النصايح اللي لازم نوجهها للطرفين او للزوج والزوجه في المرحله دي؟ النصيحه الاولى ان هما الاثنين لازم في المقام الاول يتجنبوا فكره الطلاق خالص او الوصول لها. يتجنبوا فكره الوصول لها، والاثنين يامنوا بفكره ان لازم في حل. احنا الاثنين مع بعض هنلاقي حل عشان نقدر نكمل، ونقدر ان احنا نوصل اولادنا، ان كان موجود اولاد، او نوصل اسرتنا وشركتنا اللي احنا بقالنا كام سنه عاملينها لبر الجنه. يبقى الاول لازم نتجنب فكره الطلاق، ونؤمن بان اي مشكله اكيد لها حل، واكيد ربنا سبحانه وتعالى هيسهل لنا اي حل. تاني حاجه ان كل فرد من التاني يحاول يتقبل الطرف التاني كما هو. خلاص بعد العشره دي كلها، كل انا عيوبي ظهرت لها كزوج وهي عيوبها ظهرت ليها كزوجه، ولازم الطرفين الاثنين يحاولوا كل طرف يتقبل الطرف الثاني كما هو، ما يحاولش ان هو يغير فيه، ما يحاولش ينتقده، ما يبقاش الحوار الدائم اللي ما بينهم نقد دايما، وزي ما احنا قلنا سواء بقى بان هو بيسخر منه، سواء ان هو بيهاجمه، سواء كده. ففكره القبول نفسه دي في حد ذاتها كويسه، وكل فرد من التاني يحاول يثبت ان هو مازال شاري، مازال فعلا صعبان عليه العشره، وفي حق للعشره بين الاثنين، مازال شاري. ففكره القبول دي نفسها في حد ذاتها جميله جدا. في امر مهم كمان، لازم هما الاثنين يحاولوا على قد ما يقدروا يخبوا خلافاتهم دي قدام ولادهم، يخلوا الشكل الايجابي هو اللي ظاهر بس قدام الولاد. فكره الاشياء السلبيه تحاولوا تحكموا عليها على اساس فكره ان ده ما يبقالوش رد فعل سيء جدا على الولاد اكتر من كده. طيب نحاول احنا الاثنين نركز على تغيير الذات. هنقول ان في بعض الامور زي الطبع ما بيتغيرش، بس في سلوكيات بتتغير. يعني في سلوك معين انت بتعمله مش عاجب الطرف التاني، طب ليه ما احاولش ان انا اتحكم فيه؟
طيب حتى لو ما حاولتش ارضيه، يعني حتى انا عارف ان انا لما بعمل الموقف ده بيزعلها او بيزعله، ارضيه اقول له سامحني، ما انت عارف ان ده طبعه وان انا مش قادر ان انا اغيره. بس انا بقول الكلام ده عشان عارف ومدرك ان انت بتتضايق من، فانا مش بعمله على اساس فعلا ان انا اضايقك او كده، لا، معلش سامحني. ولازم الطرف التاني يكون مسامح، لازم ان هو يسامح. احنا كل ده بنحاول بنجتهد ان احنا نحافظ على الكيان الاسري، مش عشان الطرفين بس، يمكن هما الاثنين الكبار كل واحد فيهم هيكمل حياته بعد كده. وارد ان الزوج يتجوز، وارد ان الزوجه تتزوج، انما الولاد هيروحوا فين؟ الولاد نفسهم. طب ومدى تاثير ده، الضغط النفسي والعنف، العيال دي هتطلع للمجتمع شكلها ايه؟ وفي الاخر الشارع بتاعنا هيكون فيه ايه؟ ايه الظواهر اللي انا هشوفها في الشارع؟ اكيد زي ما انتم شايفين ازدياد ظاهره العنف الغير طبيعي اللي بقت موجوده في وسط الناس. في قضايا جديده، احنا عمرنا من امتى كان بيبقى فيه ذبح في الشارع بالشكل ده؟ كل ده هو بيبقى اساسه خلل في الاسره نفسها اللي هي اول نواة المجتمع. والى لقاء اخر، وارجوكم نتمنى الدعم بلايك وشير والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.